لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه باش ما كتمناو، الله يدخل عليكم ان شاء الله هاد العيد مبارك بالرزق والهنا والصحة وكل ما كتمناو في خاطركم يا ربي. هنايا البنات راه نازله لدارنا غنعيد معاهم كما كتشوفوا. هنايا الطاوه ديال الكيكه غادا بها، هنا واحد الدلاحه خديناها في الطريق وشادين الطريق ان شاء الله لدارنا باش نعيدوا معاهم. اكيد راه كلشي دابا كيسافر باش يعيد مع والديه ولا كل واحد مع من كيعيد. انا كل عام وشنو كيكتب، مرة كنعيد مع كوزتي، مرة مع دارنا. هاد العام ان شاء الله كتب نعيد مع دارنا. هذا هو الحولي ديالي، كانوا جابوه لغد ليه، والحولي ديال خويا وديال دارنا كان غادي يجي في العشية. صافي هنايا في السطح طلعت باش نصبن واحد الجلابه ديالي ربما نحتاجها، كنت خليتها في دارنا. هنايا سطيله ديال السكر اتاي كما كتشوفوا، شباكي، البانيوات، ضروري هادشي كيتوجد كيطلع للسطح، الكيسان، الطباصل، المشاوي، الفاخر، اي حاجة كتحتاج في العيد خصها تطلع باش نلقاو كلشي حدانا، باش ما نبقاوش طالعين هابطين في الدروج. يعني كلشي، الماس، المقده، البومبا اللي كينفخوا بها الحواله، البوطه صغيرة، كراسة، المخاد، اي حاجة غادي نحتاجوها، سواء غادي نجلسوا فيها سواء غناولوا فيها خصها تطلع. غادي تكونوا كاملين، يعني كلشي غادي يكون بحالنا. راه هاد العادات هادو راه ضرورية، اي دار مغربية كدير هكا. صافي كما كتشوفوا، المهم قبلوا على الكوزينة ديالها، الكوزينة ديال السطح. هنا كاينه la machine فين كيصبنوا، وكاينين الشباكي ديال التصبين، وهذاك البلاكار عندهم فيه الصبابط. هنا هاد البومبا كنوريكم هذه باش كينفخوا الحواله. صافي هادو الميكات ديال اللحم تا هما طلعناهم. وهنايا بغيت نصور لكم الاجواء على برا كيفاش دايرة. هنايا الناس اللي كيبيعوا اللوازم ديال العيد الكبير كيكونوا هكا دايرين القياطن. راه حنايا الناس اللي ساكنين في المغرب راه حنا عايشين هاد الاجواء. الناس ديال برا شوفوا معنا هاد الفيديوهات وراكم بحال اللي معانا. هنايا كنوجدوا هكا البرميل، ديك سطوله، اي حاجة هكا اللي غادي تعمر بالماء. راكم عارفين صباح العيد ما كيكونش الماء، كيكون قليل بزاف، يقدر كاع ما يكونش، يعني خصنا نعمروا الماء ليلة قبل اولا ليلة العيد. هنايا كانوا يلا طلعوا الحولي وخلاوه غير هنايا مربوطة، يلاه غادي يصيبوا ليهم بلاصتهم يكحزوهم شوية ليه حتى يجيو هذوك الحواله الاخرين. وهنايا غادي نصبن جلابتي كما قلت لكم، نسيت مصبنتهاش قبل باش نديها المصلوح. دابا المصبانه غادي تكون عامرة ما فيهاليش الصف. هي جلابه كريب، كنتمنى ما تخرجش مكمشه، هي ما كتكمش لياش. المهم نصبنها ونخليها هكا معلقه، ربما نلبسها حيت انا ما خيطتش الجلابه للعيد. هذه ما كنلبسهاش اصلا انايا بزاف، يعني في شي مناسبة هكا ولا شي عيد نبارك بها، sinon ما لبستهاش صافي نلبسها هكا. هنايا البنات في العشية خرجنا الدراري قنطو، بنتي بقات كتبكي بادياها ما شكيت عليكم بوشويكه وقنطات غير كتقرص. صافي خرجناها الدور شي شوية ولعبات، كنت يلا دوشت ليها هكا بصويبينه الحجرة ودهنت ليها زيت اركان وصافي لبستها بيجامتها، قالت خصها تخرج، ما بدلت ليها ما والو. اصلا غير ليلة العيد كل مشغول مع راسو. حنا خرجناهم غير يتفوجوا شوية ورجعوهم للدار، هادشي اللي كاين. والدنيا خاوية كما كتشوفوا، الحمد لله تحرك شي شوية ديال البرد، راه دازت واحد الحرارة الله يحضر السلامة. الحمد لله دابا راه تبدل الجو. لقيتوني البنات هنايا يلاه كيدخل، جيت باش نسد معكم الفيديو. لقيت الحواله ديال مالين الدار باقيين ما جاو، تعطلوا بزاف، الطريق مبلوكيه، الدنيا عامرة. هادو هما الاجواء ديال العيد كبير، وصراحة ما كنزعمش نصور على برا، ما نوريكم بزاف ديال الاجواء، ولكن ما كنزعمش نجبد التليفون نصور، صراحة كنحشم. وكنبغي هكا نصور من الطوموبيل، ولكن ما كيجيش التصوير زوين، كيجي التصوير هكا كيتزعزع. هنا جيت نوريكم القنيدره اللي خديت للعيد، صراحة شفتها عند اختي عجباتني، عجبني الموديل بزاف، ماشي بحال هذوك الموديلات ديال العام اللي فات، هذوك اللي مخطين فنه ومبرده، الثوب ديالها غزال. شفت اختي لابساها جيت قلت ليها والو جيبي ليا بحالها، لقيتها جابتها ليا. وضروري من الباروك ديال العيد، القنيدره ديال العيد. احسن حاجة في هاد العيد وفي هاد الصاد هما هاد القنيدرات، صراحة ثمنهم رخيص 600 ريال، راه انسان ياخذ فيهم quantité صراحة ديال هاد الصيف. انا دابا خديت وحيده هكا للعيد، ان شاء الله غادي نزيد منهم، عجبوني بزاف الثوب ديالهم مبرد، ان شاء الله نزيد ناخذ منهم ندوز بهم هاد الصيف هذا. وكان هذا هو الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد. بسلامه. تبارك الله زوين. يلا سير الاخر طلع.